السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل سجادة أو مفرش السمكة. زي ما احنا شايفين بنستخدم فيه غرزة الجراني، بتدينا أشكال جميلة جدا. صحيح السمكة أو السجادة بتاعتنا كبيرة شوية على الكادر بتاع الكاميرا، لكن زي ما احنا شايفينها قد إيه هي جميلة ومميزة، وإن شاء الله تكون سهلة وبسيطة عليكم. أتمنى إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. لو هتشغلي مفرش السمكة لترابيزة بتستخدمي الخيوط القطن او الخيوط الحرير او خيط القطان، او بتستخدمي اي نوع من الخيوط، طبعا ممكن الصوف كمان لعمل المفارش. اما لو هتستخدميه كسجادة للارض زي اللي انا عملتها النهاردة دي، فانا استخدمت فيها خيط المكرمية، هو متوسط السمك زي ما احنا شايفين، ده سمك الخيط. استخدمته مع ابرة رقم 5 مليمتر. وممكن كمان تستخدمي خيط الكليم لو انت حابة. كل الخيوط المخصصة طبعا للمفارش السجادة الارضي بتستخدميها مع سجادتنا النهاردة بنفس الاعداد اللي هنقوم بشغلها. علشان خيط المكرمية كبير، فانا حبيت ان انا اشغل القطعة لوحدي، وبعد كده هنشغلها مع بعض بخيط صوف متوسط السمك علشان خاطر تكون حجمها مناسب، يعني نقدر نشتغلها كده تكون باينة معانا وسهلة. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية زي ما قلنا مع بعض هشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. بالنسبة طبعا لمقاسات كلفر هي 3.75، أما الإبر الألمونيوم اللي هي زي الإبرة اللي أنا اشتغلت بيها دي بتكون 3.5 مليمتر. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بيكون عندي دائرة سحرية وببتدي أكون مربع جراني، يعني السمكة بتاعتنا بتكون مكونة في البداية من مربع جراني. على 2 من الأصابع بسيب مسافة من الخيط، وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط بالشكل ده وأرجع للخلف، واجي تاني للامام بجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الاكس، وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحيه التانية. تكون عندي هنا حلقتين، بدخل تحت الحلقه الاولى وبسحب الحلقه التانية من تحتها، هلف ايدي وواحده واحده بخرج الخيط من ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف خيط البدايه بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائره السحريه في النهايه، اما طرف الخيط المتصل بالشله ببتدي ارفعه على ايدي وابتدي اشتغل. هبتدي اشتغل في البدايه. اولا لازم اقفل الدائره السحريه، عشان اقفل الدائره السحريه بيكون عندي على الابره حلقه. بسم الله الرحمن الرحيم، بلف خيط واخرج منها كده، قفلت الدائره السحريه، وفي نفس الوقت اعتبرت نفسي ان انا ارتفعت سلسله. السلسله دي لو انا عاوزاها تكون من ارتفاع الغرزه الاولى، فبزود عليها بقيه الارتفاع الخاص بالغرزه الاولى اللي هشتغلها، لكن لو انا مش عايزاها من الغرزه الاولى نفسها، فبكمل انا كده كده هشتغل سلسله واحده بس، وهعتبر ان الاتنين دول مجرد سلاسل ارتفاع مش اكتر يعني ولا اقل، مش هعتبرهم من العدد المره دي. بيكون عندي على الابره حلقه، ببتدي بقى ادخل اشتغل 3 غرزه عمود بلفه. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده اصبح معايا حلقتين، بدخل داخل الدائره السحريه، اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. زي ما قلنا مع بعض السلسلتين دول بعتبرهم بس مجرد ارتفاع، مش هعتبرهم حاجه عندي من العدد. كمان عمود، 2، 3. بكون 4 مجموعات مكونة من 3 عمود بلفة، دي هعتبرها أول مجموعة معايا، وهاخد سلسلتين مسافة 1 2، وأكون كمان 3 عمود 1. طيب دائرة سحرية واسعة معايا ومش عارفة اشتغل، بشد خيط البداية شوية، بضيق سنتر أو مركز الدائرة، 2 3، سلسلتين 1 2، وكمان 3 عمود مجموعة رقم 3، سلسلتين، وبنكمل مجموعة رقم 4. تقدري تشتغلي باكتر من لون، وتقدري تشتغلي بلونين 2 بس، او بلون واحد زي ما انت حابه. بس زي ما احنا شايفين انتوا عارفين اني بحب الالوان، وكمان النتيجه بتكون حلوه جدا ومميزه. كده اشتغلنا 1 2 3 4 مجموعات، وعندي زاويه 2 3 اللي هي طبعا السلسلتين، يبقى فاضل لي رقم 4. 1 2، خيط البدايه ببتدي اشده بالشكل ده، وبقفل المربع. هاجي هنا عند اول غرزه اشتغلتها، بدخل تحت حرف الفي ومليش علاقه بالسلسلتين تماما، واخلي معايا خيط البدايه واسحب بغرزه منزلقه بالشكل ده. كده كونا عندنا اول سطر من مربع الجيران. طيب انا لما باجي اشتغل بشتغل فين؟ يبقى بشتغل على الزوايا، ما بشتغلش على الاعمده، اذا بمشي بمنزلقه فوق كل الغرز اللي تقابلني لغايه ما بوصل للسلسلتين،
فوق السلسلتين ببتدي اكون مجموعتين من الاعمدة، كل مجموعة فيهم بتكون مكونة من 3 عمود بلف. هرتفع سلسلتين، 1 2، وزي ما اتفقنا مع بعض دايما هيكون ارتفاع للسلسلتين دول مجرد ارتفاع، مش بعتبرهم من العدد. و3 عمود بلفة، 1 معايا في الخلف، طبعا الخيط اللي بخفيه معايا اهو، بدخل كده وبيكون هو كمان معايا على الابرة. 2 3 سلسلتين، 1 2، وكمان في نفس الفراغ 3 عمود بلف. في كل زاوية بشتغل مجموعتين، 1 2 3. السطر ده هيبتدي يتكون عندي بالإضافة للزوايا 4 فراغات، بتكون مش زاوية، بتكون فراغ عادي. طيب علشان امشي من الزاوية هنا للزاوية دي اللي فيها سلسلتين، بسيب طبعا ال3 سلاسل، هاخد فوقيهم سلسلة مسافة واحدة، وهروح للزاوية اللي هي فوق السلسلتين اشتغل كمان مرتين، كل مرة فيها 3 عمود بلف. 1 2 3. 1 2 سلسلة دايما هتكون عندي في الزوايا، وفي كل زاوية فيها سلسلتين بشتغل بنفس الطريقة يا بنات، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود فوق السلسلتين. 1 2 3 تمام. 2 3، وبكمل لغاية نهاية السطر. عشان اروح للزاوية دي هاخد سلسلة واحدة من فوق واروح اشتغل 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلة، وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين الخيط خلاص بقى دوت انا اشتغلت عليه كفاية، فانا مش محتاجاه خلاص. ببتدي اقص. في النهاية اخدت سلسلة بعد ما خلصت اخر زاوية زي ما احنا شايفينها، وبروح لاول عمود بلفة اشتغلته، السلسلتين ماليش علاقة بيهم، بروح بس فوق حرف الفي لاول غرزة وابتدي اقفل بغرزة منزلقة. طيب هنا زي ما اتفقنا مع بعض، زي ما احنا شايفين السطر الاول كان عندي 4 زوايا، 1 2 3 4 اللي هي مكان السلسلتين. طيب السطر التاني بتكون عندي 4 زوايا بردك، بس بالاضافة ل4 فراغات عادية. عندي هنا الزوايا فوق اللي هي تحت السلسلتين، 1 2 3 4، بالاضافة لايه للفراغات العادية اللي بتكون ما بين كل زاوية وزاوية، عندي 1 2 3 4، يبقى عندي عدد الفراغات بقوا 8 بدل 4. طيب هنبتدي نشتغل. اول مكان مفروض ان انا بروح اشتغل فيه، اما ان انا بشتغل في الفراغ اللي عندي هنا دوت في البداية، ان انا برجع للخلف كده واشتغل، او ان انا بمشي بمنزلقة لغاية ما بمشي الاول فراغ يقابلني، واول فراغ بيقابلني هو مكان زاوية. وزي ما اتفقنا مع بعض لغاية ما اوصل لنهاية المربع او حجم المربع اللي انا محتاجاه لبداية السمكة، انا محتاجة اشتغلت في السمكة اللي انا اشتغلتها 5 سطور كده، عندي 1 2، يبقى فاضل لنا كمان 3 سطور داخل الزاوية اللي هي بيكون فوق السلسلتين. بشتغل مرتين، برتفع بس سلسلتين ومجرد ارتفاع، وبشتغل 3 عمود سلسلتين، 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. ده بالنسبة لفراغ الزاوية. 1 2 3 سلسلتين، 1 2، وبكمل كمان في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. طيب علشان امشي من فراغ لفراغ، انا هنا دلوقتي هروح فين؟ انا كنت في الزاويه، همشي للفراغ ده. الفراغ دوت عباره عن ايه؟ فراغ عادي، مش يعني عندي هنا سلسله واحده بس، وممكن كمان ما اخدهاش. في الفراغ العادي انا بشتغل مره واحده، يعني 3 عمود بلفه بس، مش بشتغل مرتين. في الزاويه بس اللي فوق السلسلتين بشتغل مرتين. عشان امشي من فراغ لفراغ باخد سلسله مسافه، وهروح فوق الفراغ العادي ده اللي ما بين الزاويه والزاويه اشتغل بس 3 عمود بلفه، يعني مره واحده. 1 2 3 سلسله مسافه، واروح هنا اشتغل زاوية مكونة من 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. يعني داخل السلسلتين بشتغل مرتين، 3 عمود و3 عمود وما بينهم سلسلتين. 1 2 سلسلة كمان في نفس الفراغ، 1 2 3. عشان امشي من فراغ لفراغ باخد سلسلة مسافة.
الفراغ اللي جاي فراغ عادي، يعني بشتغل فوقيه 3 عمود بلفة بس. 1 2 3. طيب سلسلة وبروح اشتغل زاوية، يعني التلاتة عمود، سلسلتين 3 عمود، وارجع سلسلة 3 عمود بس، سلسلة زاوية، يعني 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، سلسلة 3 عمود بس لان دي مش زاوية، وبعد كده سلسلة وبروح اشتغل غرزة منزلقة في اول عمود اشتغلته. طيب ده بالنسبة كده للسطر رقم 3. تعالوا بس بعد ما نخلص السطر رقم 3 هيتكون عندي كام فراغ؟ الزوايا هتكون 1 2 3 4. طيب ما بين الزاوية والزاوية عندك كام فراغ؟ عندي 1 2. طيب الفراغ ده زاوية، الفراغ ده زاوية لأنه عنده سلسلتين، أما الفراغات اللي في المنتصف دي فبتكون مش زاوية، فبشتغل فوقيها مرة واحدة. معنى إن في بداية السطر الجديد بقفل طبعا بمنزلقة وبمشي لغاية الزاوية دي بغرزة منزلقة، وبرتفع سلسلتين واشتغل زاوية فوق الزاوية، يعني 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، باخد سلسلة مسافة، بروح فوق الفراغ العادي بشتغل 3 عمود، سلسلة فوق ال3 عمود، وبعد كده فوق الفراغ اللي فيه السلسلة بشتغل 3 عمود بلفة بس، سلسلة مسافة، بروح اشتغل زاوية فيها 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. السطر اللي بعده هيكون عندي ما بين كل زاوية وزاوية 3 فراغات، هيكون عندي 1 2 3، واللي بعده هيكون 4 فراغات، وهكذا. كل ما هتزودي بنفس الطريقة اللي احنا شغالين بيها، هي نفس الطريقة ما بتتغيرش لغاية ما توصلي لحجم المربع اللي انت حباه. ممكن تشتغلي 5 سطور، ممكن تشتغلي 8 سطور، ممكن تشتغلي اي حجم انت حباه علشان تكبري حجم السمكة. يعني ممكن تعملي سجادة كبيرة جدا بنفس الطريقة، بس ايه، مع اختلاف عدد السطور. هكمل السطر دوت وكمان سطرين بعد منه بنفس الطريقة اللي شرحناها مع بعض، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم وزي ما احنا شايفين كده بقى معايا 1 2 3 4 5، 5 سطور. زي ما قلت لكم نقدر نشتغل 8 9 10 زي ما احنا حابين، بس حجم السمكة اللي انا اشتغلته هو كان في البداية رأس السمكة كان مكون عندي من 5 مراحل. بروح لأول غرزة اشتغلتها بعد ما أخدت سلسلة وأقفل بغرزة منزلقة، بسحب الخيط بالشكل ده وببتدي أقص الخيوط. في النهاية بدخلها طبعا تحت الشغل وببتدي أخفي. نبتدي نعمل عين السمكة على حسب طبعا اللون، والمفروض كنت أشتغل باللون الأخضر، بس ايه على حسب ما انتوا حابين لون السمكة. انا مجرد بس بعملها، لكن انا لسه غير لون السمكة، هستخدم اللون الاخضر الغامق او هستخدم اللون الاسود، بحيث ان احنا طبعا شغالين باللون الاورنج، فبيكون اقرب لون ليا هنا ايه، الاخضر او الاسود. بس انا بوريكم بس على قطعة، لكن مش هثبتها، هثبت لون تاني. على 2 من اصابع ببتدي اكون دائرة سحرية، وداخل الدائرة السحرية دي ببتدي اشتغل مجموعة من الاعمدة او النصف عمود، برتفع سلسلتين وهعتبرهم بس مجرد ارتفاع، وهدخل اشتغل مجموعة من الاعمدة. 1 2 3 4 لغاية ما بملأ الدائرة عندي حوالي هيكونوا 10 أو 12 عمود. 6 7 8 9 10 11 12 كده تمام. بشد بقى خيط البداية، بقفل الدائرة، وفوق أول عمود ببتدي أدخل وأقفل بغرزة منزلقة، بخرج من السلسلة اللي أنا فيها وبشد الخيط بالشكل دوت، وهبتدي أسحب الخيط عندي هنا في الخلف، بإبرة خياطة أو بإبرة التنظيف، أو إن انتي بتربطيها في السمكة. أنا عندي هنا أهو، أنا بالنسبة طبعا لخيط المكرمية لأنه بيكون خيط سميك فربطتها، ما خيطتهاش يا بنات، لكن لو حابين تثبتوها بالخيط والإبرة مفيش مشكلة. عندي هنا ببتدي أعد من عند إيه السنتر بتاع المربع. أنا بعد هنا سطر 2، في سطر رقم 3 ببتدي أضيف عين السمكة.
انا طبعا بحاول ان انا اسهل عليكم باقصى الطرق، وببتدي اربط، او بابرة الخياطة زي ما قلت لكم يا بنات بنبتدي نثبت العيون بتاعتنا. تقدري تعملي العيون باكتر من لون كده. بعد ما بخلص طبعا بابرة التنظيف ببتدي ادخل بالخيوط دي تحت العين نفسها وانضفها. الخيوط دي كلها طبعا في النهاية بنبتدي ننضف. طيب عندي هنا هعتبر خلاص بقى المكان دوت هو اللي بيكون عندي فيه عين السمكة، معنى ان انا هبتدي اشتغل من المكان ده هنا وهنا. تمام، يعني المكان اللي عند العين والمكان التاني. نبتدي نجيب لون جديد، بسم الله، وهبتدي اجي من المنطقة دي او تبتدي من المنطقة دي، مفيش اي مشكلة. كده وكده واحد. هدخل من تحت اي مكان فيه زاوية، هسيب مسافة من الخيط والف حلقة على الهواء وابتدي اقفل عقدة بداية واسحب الحلقة دي من تحت عندي هنا. هجيب الخيط كده، خيط البداية، وابتدي ارتفع سلسلة وارجع بالخيط تاني هنا ما بين الابرة والخيط سلسلة، وارجع تاني بالخيط الناحية التانية سلسلة، وهجيب الخيط هنا مرة كمان، وكل دوت تثبيت للخيط بتاعنا. وابتدي اشتغل كده واحد، وارجع تاني بالخيط، بس نقفل نخرج من حلقتين وارجع تاني بالخيط الناحية دي اتنين. يبقى انا كده اشتغلت 3 سلسلة و2 عمود بلفة بمثابة 3 عمود بلفة. لو هنمشي زي تحت هرتفع السلسلتين لوحديهم وبعد كده ابتدي اشتغل ال3 عمود بلفة. خلاص يا بنات، خيط البداية دوت انا كده كده خلاص ثبته، مش محتاجة ان انا اعمل بيه حاجة تانية اكتر من كده. ببتدي اقص، باخد سلسلة بعد اول 3 عمود بلفة اشتغلتهم، وبروح اشتغل فوق السلسلة 3 عمود بلفة. واحد، عندي هنا خيط محتاجة طبعا ان انا ادخله معايا في الشغل اهو، وارجع تاني اتنين، تلاتة، بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. والخيط اللي بثبته ببتدي خلاص ان انا اتخلص منه بالشكل ده. بقى عندي هنا اشتغلت 3 عمود، سلسلة فوق ال3 عمود اللي تحت، وبعد كده اشتغلت 3 عمود وهاخد سلسلة فوق الاعمدة واروح فوق السلسلة دي اشتغل 3 عمود، واحد اتنين تلاتة، سلسلة، بسيب ال3 عمود تحت السلسلة واشتغل فوق السلسلة 3 عمود، واحد اتنين تلاتة، سلسلة فوق السلسلة، واحد اتنين تلاتة، سلسلة. وهتقابلني هنا الزاوية زي ما انا اشتغلت في الزاوية الاولى 3 عمود بلفة بس، هشتغل بردك في الزاوية هنا 3 عمود بلفة بس، واحد اتنين تلاتة. اصبح كده عندي كام مجموعة؟ بسم الله الرحمن الرحيم، عندي واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة. تمام يا بنات. طيب انا محتاجة ان انا اشتغل رايح جاي رايح جاي رايح جاي، انا بشتغل على جانب واحد بس، فكل مرة بشتغل على جانب واحد بس. هرتفع واحد اتنين تلاتة سلسلة وهلف شغلي الناحية التانية وابتدي اعمل السطر رقم اتنين، بسيب ال3 عمود وبروح فوق السلسلة بكون 3 عمود بلفة، واحد اتنين تلاتة، سلسلة مسافة، وبروح فوق السلسلة بكون 3 عمود، واحد اتنين تلاتة، سلسلة، وفوق السلسلة 3 عمود، واحد اتنين تلاتة، سلسلة، بسيب تحتها ال3 عمود اللي تحت وبروح فوق السلسلة بكون 3 عمود، سلسلة، 3 عمود بلفة،
طيب كده في نهاية السطر العين يا بنات، علشان خاطر ما تبقاش رايحة جاية معانا كده زي ما قلنا في النهاية، بلضم الخيط دوت وببتدي ادخل اخيطها اثبتها ايه في المكان ده. هاخد سلسلة في نهاية السطر واروح فين يا بنات؟ شايفين مكان ما انا ابتديت تحت السطر الاول، السلسلة الاخيرة دي رقم 3، ابتدي ادخل اشغل فوقيها عمود بلفة واحد. طيب المجموعة بقى السطر التاني بقى عندي كام مجموعة؟ 1 2 3 4 5. احنا تحت كان عندنا 1 2 3 4 5 6. السطر دوت التاني بيكون 5، السطر اللي بعده برجع تاني لنفس العدد. ليه؟ لان بيكون عندي فراغ 2 3 4 5 6. تمام. 1 2 3 سلسلة والف شغل الناحية التانية، وهعتبر دوت عمود من التلاتة الاولانيين، وبدخل فوق السلسلة كون 2 عمود بلفة بس. كده 2 3، اولهم كان فوق العمود اللي تحت، والاتنين الباقيين كانوا داخل السلسلة. سلسلة مسافة وبروح اشتغل 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود في الفراغ الاخير. في نهاية السطر بنشتغل في الفراغ الاخير 3 عمود بلفة. برجع تاني اكرر السطر رقم 2 اللي بيكون عندي عدد الأعمدة فيه بيكون عندي 5. أنا عندي هنا 1 2 3 4 5 6، فوق هيكون عندي 5. أدي فراغ 2 3 4 5، 1 2 3، وبلف شغل الناحية التانية وابتدي أشتغل 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة، وفي تالت سلسلة ارتفاع بشتغل عمود بلفة واحد. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اشتغلت مجموعة 2 3 4 5. باخد سلسلة وفوق تالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 بشغل فيها غرزة عمود بلفة واحد. بسحب الخيط بالشكل ده وببتدي اقص. كده كونا المجموعة ايه الاولى. الالوان طبعا بنفضل نغير فيها زي ما احنا حابين، وزي ما قلت لكم انتوا ممكن تشتغلوا بلونين بس السمكة كلها مش هيحصل اي حاجة. طيب المرحلة اللي جاية هبتدي اشتغل فين؟ انا اشتغلت على الجانب ده، محتاجة اشتغل على الجانب ده. طيب انا لما اشتغلت على الجزئية دي اصبح عندي هنا في سطر 2 3 4، اشتغلت 4 سطور يا بنات، وفي كل مرحلة هشتغلها هيكونوا معايا 4 سطور. تمام. في حالة انك تشتغلي هنا في المكان ده 8 سطور فبتبتدي تشتغلي سطور اكتر، يعني تشتغلي 6 او 7 او حتى كمان 8 في كل مرحلة زي ما انت حابة بقى حجم السمكة. دلوقتي هشتغل على الفراغات اللي بداية من هنا، يعني هبتدي اشتغل على الجانب التاني. في عندي جانبين ما بشتغلش عليهم خالص، ده بيكون مكان اللي طبعا الفم او بق السمكة. ممكن ابدأ من هنا وممكن ابدأ من هنا، يعني الاتنين واحد مفيش اي مشكلة. عقدة بداية وبسحب الحلقة من هنا، بجيب الخيط عندي الجهة دي، برتفع سلسلة وارجع تاني بالخيط، سلسلة ارجع تاني بالخيط، سلسلة ارجع تاني بالخيط. كده اعتقد خلاص ان احنا ايه مش محتاجين نثبت اكتر من كده. عمود، بخرج من حلقتين وارجع الخيط تاني، واخرج من حلقتين ارجع اجيب الخيط هنا كمان واروح اشتغل عمود كمان بالشكل ده. كده خلاص خيط البداية تمام. ببتدي اقص ايه الزيادة. كده اشتغلنا في الفراغ ده 3 عمود بلف، باخد سلسلة وبكمل 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود. باجي هنا سلسلة، هنا عندي فراغ، ده فراغ صحيح انا اشتغلت هنا فيه بالاخضر لكن بشتغل فيه مرة كمان، هشتغل لغاية ما اوصل هنا وارجع زي ما احنا شايفين. هنا اشتغلنا 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة. وفين بقى المكان اللي بروح اشتغل فيه؟ عندي هنا تحت الزاوية. هل يا ترى عشان انا اشتغلت في الزاوية دي باللون الاخضر مش هشتغل فيها تاني؟ لا، بشتغل فيها كمان مرة باللون الجديد. 1 2 3. يبقى انا كده اشتغلت في الزاوية مرتين يا بنات، مرة باللون اللي هنا ومرة باللون اللي هنا. سلسلة وبروح فين بقى؟ انا عندي هنا فراغ، بروح اشتغل، بسيب العمود اللي بالعرض ده وبعتبره 3 سلاسل او بعتبرهم 3 عمود،
زي ال3 عمود اللي تحت هنا، واشتغل 3 عمود بلف. 1 2 3 سلسلة، بنسيب العمود اللي بالعرض اللي هو بمثابة 3 عمود زي اللي تحت دول، وبروح اشتغل في الفراغ الاخير 3 عمود بلف. 1 2 3، وبكرر نفس اللي عملته هنا في السطور ال4 هو اللي بكرره هنا في السطور ال4. اشتغلنا منهم كده سطر مع بعض زي ما احنا شايفين، فاضل لي كمان 3 سطور. ان انا عندي هنا دلوقتي بقى عدد المجموعات بقى كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، فوق هيبقوا 7، نرجع 8، نرجع 7، نرجع خلاص. وبعد ال7 مفيش تاني نرجع، بعد كده نكمل بقى ايه المجموعة الجديدة اللي بتكون في الجانب ده. 1 2 3، وبلف شغل الناحية التانية واروح اشتغل فين؟ 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، وهكذا لغاية ما اوصل لهنا 3 عمود. باخد سلسلة وفوق السلسلة رقم 3 بشغل عمود بلفة واحد زي ما بيكون عندي في البداية عمود بلفة واحد. هكرر بقى نفس اللي عملته هنا، 1 2 3 4، هم اللي بكررهم هنا لغاية ما اوصل للسطر رقم 4 وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده زي ما اشتغلت هنا بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها ال4 سطور دول، اشتغلت 4 سطور هنا. هكرر كمان المسألة دي مرتين، هشتغل هنا من هنا لهنا 4 سطور، وارجع اشتغل من هنا لهنا. طبعا هيكون عندي 4 سطور هنا، بشتغل كمان 4 سطور بنفس النتيجة وبنفس الطريقة. في النهاية طبعا بعد ما خلصت بشد الخيط بالشكل ده وبسيب مسافة من الخيط، وببتدي اقص اللون اللي انا خلصته. طيب دلوقتي هنبتدي نشتغل فين؟ هبتدي اشتغل على المجموعة هنا، ممكن ابتدي من هنا وممكن ابتدي من هنا زي ما انتوا حابين. برجع تاني للون السيمون، وزي ما احنا حابين طبعا تشكيلة الالوان اللي احنا حابين نشتغل بيها. بدخل عقد البداية وبسحب اللون من هنا، ببتدي ارتفع سلسلة. هاخد بقى الخيوط كلها اللي عندي في الجهة دي اللي احنا سايبينها، كمان سلسلة، ارجع تاني كمان سلسلة، كده 3، واشتغل 2 عمود بلفة، ده عمود 2 بالشكل ده. ثبتنا خلاص الخيوط، الزيادة بنبتدي نقصها، وببتدي اكمل لغاية ما بوصل لهنا. هنا 3 عمود، باخد سلسلة فوق ال3 عمود اللي تحت، بعد كده فوق السلسلة بشتغل 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود، 3 عمود، 3 عمود، 3 عمود. طبعا هنا زي ما احنا عارفين هي بتكون الزاوية دي انا اشتغلت فيها باللون الاورنج، بردك بشتغل فيها باللون السيمون. بعد كده 3 عمود 3 عمود، هرتفع 3 سلسلة وبروح اشتغل بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها. اكمل بقى هنا 4 سطور، وارجع هنا كمان 4 سطور بنفس الطريقة، وارجع لكم نكمل بقية السمكة مع بعض. رجعت لكم تاني وكده اشتغلت المرحلة دي والمرحلة دي بنفس الطريقتين اللي اشتغلنا بيهم المرحلتين اللي في الاول. طيب في المرحلة اللي جاية هبتدي ان انا اعمل ايه؟ عايزة اجي شكل السمكة من الجوانب هنا تيجي بحردة شوية كده، يعني نبتدي نعمل تناقص بطريقة بسيطة ان شاء الله ويكون سهل عليكم. هبتدي من المكان فين؟ يعني انا عشان اشتغل مفروض طبعا ان انا بشتغل فوق المكان ده الاول اللي هو ايه بيكون عندي نهاية اللون الاخضر وبداية اللون السيمون، لان اخر مكان انا اشتغلته كان في الاتجاه ده، اذا المكان الجديد اللي هشتغله في الاتجاه ده. طيب لما باجي ابتدي بقى اعمل الحردة بتاعتي او اعمل تناقص، ببتدي شغلي من هنا ولا ببتدي من هنا؟ لا، ببتدي شغلي من المكان ده، لان المكان ده هو اللي انا عايزة يجي بالدائرة معايا. هبتدي اسحب الخيط عندي هنا، بقفل بالشكل ده، اجيب الخيط هنا وارتفع كمان سلسلة. انا محتاجة ارتفاع سلسلتين. بصوا يا بنات، تحت كنت برتفع بقفل وبرتفع سلسلتين، لكن خلوها 3، يعني نقفل بسلسلة زي ما انا قفلت هنا دلوقتي ونرتفع بعديها 3. تمام. ارجع بقى بالخيط هنا واخليه كمان سلسلة، وهعتبر طبعا المكان اللي قفلت بيه مش هعتبره اي سلسلة، لكن هعتبر السلسلتين دول هما اللي انا ارتفعتهم. وفي الفراغ الاول بدخل واشتغل غرزة عمود بلفة واحدة. يبقى اول
خطوة عندنا ان انا عملت ايه، ان انا لما جيت هنا اشتغلت يا بنات زي ما احنا شايفين، اشتغلت شبكت الشغل بتاعي واشتغلت فوقيه سلسلتين، ورجعت اشتغلت غرزة عمود بلفة ايه واحدة زي ما احنا شايفين اهو. بعد كده هبتدي اخد سلسلة واروح اشتغل فوق الفراغ 3 عمود بلفة. يبقى بدايتنا علشان نعمل تناقص عملنا ايه في المكان ده، اشتغلت سلسلتين بس، شبكت الشغل الخيط بتاعي الجديد، اشتغلت سلسلتين وعمود واحد بس، ما اشتغلتش 2. تمام يا بنات، عشان نبقى مركزين في الاعداد اللي احنا ايه بنشتغل. طيب هبتدي بعد كده اخد سلسلة واروح اشتغل 3 عمود، سلسلة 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 3 عمود، ودي طبعا مكان الزاوية واحنا عارفين ان احنا بنشتغل فيها سلسلة. بسيب طبعا العمود اللي بالعرض في الفراغ، بشتغل 3 عمود سلسلة، 3 عمود بلف. في النهاية لاخر فراغ بشتغل 3 عمود. بسم الله. من الجهة دي انا بشتغل بشكل طبيعي، لان مش محتاجة ان انا اعمل ايه حردة من هنا، انا بس بحرد من هنا الشكل اللي هو بيكون على حافة السمكة. برتفع 1 2 3، وزي ما كنا بنشتغل شغلنا بلف شغل الناحية التانية، وابتدي فوق كل سلسلة اشتغل 3 عمود بلف لغاية ما بوصل لنهاية السطر. سلسلة وبنكمل 3 عمود 3 عمود 3 عمود وهكذا، وطبعا ما بين كل 3 عمود و3 عمود سلسلة لغاية ما اوصل للفراغ ده. هكمل لغاية هنا وارجع لكم تاني نكمل في الفراغ ده. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت الفراغ اللي قبل الاخير، باخد سلسله من فوق واروح اشتغل فين. شايفين بقى الفراغ الاخير ده انا مش هشتغل فيه 3 عمود بلفه، امال هتعملي ايه يا رندا؟ هشتغل فيه عمود واحد بس، وفوق العمود والسلسلتين بشتغل بقيه العمودين. يعني فوق العمود الاول ده عمود، فوق السلسله اللي احنا طبعا اشتغلناها التانية عمود. اذا انا بدل ما اشتغل 3 عمود هنا وبعد كده اخد سلسله واشتغل عمود في الاخر، لا انا اختصرت كده ايه المسافه دي، واشتغلت هنا في الفراغ عمود واحد، وفوق الفراغين اللي هما اللي بعديهم اللي هو كان العمود والسلسلتين، فوق كل فراغ منهم اشتغلت عمود زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي واحد، عفوا يا بنات بس الكاميرا فصلت مني. بعد ما ارتفعنا 3 سلسله ببتدي الف شغل الناحيه التانية، وابدا ابتدي اشتغل بشكل طبيعي، اني بسيب ال3 عمود بقى لتحت. انا اشتغلت فوق اول عمود 3 سلسله، هروح فوق السلسله اشتغل 3 عمود بلف. بسم الله. ونتيجه دوت زي ما احنا شايفين ان احنا هنبص نلاقي الشغل بتاعنا جاي ايه بميل شويه، وده طبعا المقصود. سلسله بكمل 3 عمود، سلسله 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغايه ما بوصل لاخر فراغ بشتغل 3 عمود بلفه. يبقى الحافه طبعا بتاعه السمكه هي اللي ببتدي اعمل فيها تناقص بالشكل ده. هكمل لغايه ما اوصل للجهه دي، وبعد كده هرتفع 3 سلسله واشتغل في الفراغ الاول 2 عمود بلفه، بحيث ان انا طبعا بكمل ال3 عمود زي اول مكان عندي او اول سطر عندي لغايه ما بوصل للمكان دوت، وهرجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بالشكل دوت وصلت للفراغ الاخير بكل طبعا. انا اشتغلت طبعا معاكم السطر اللي فات دوت لغايه ما وصلت للنهايه. اشتغلت هنا 3 عمود، بعد كده ارتفعت 3 سلسله، 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغايه ما وصلت للفراغ الاخير. طيب في الفراغ الاخير خالص بقى ده يعتبر السطر رقم 4، يعني اخر سطر بالنسبه لنا في اللون ده. برتفع 1 2 3 سلسله، وبروح انزل تحت هنا في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3، بدخل فيها باخد منها حلقتين واقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. ده طبعا المقصود ان احنا نيجي بالشكل دائري دوت. يبقى انا هنا اشتغلت الفراغ دوت، لكن ما اشتغلتش الفراغ الاخير، اشتغلت 3 سلاسل وبعد كده رحت قفلت في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. نبتدي خلاص كده الجانب دوت تمام، هبتدي اشتغل بنفس الطريقة على الجانب دوت، يعني من هنا لهنا. طيب انا محتاجة ان انا اعمل طبعا التناقص بتاعي في اي اتجاه، في الاتجاه اللي هو بيكون على الحرف، مش في الاتجاه الداخلي. الاتجاه الداخلي زي ما احنا شايفين هو جاي زي ما احنا شايفين مستقيم زي ما هو، زي كل المراحل اللي احنا اشتغلناها قبل كده. اما الجوانب بس هي اللي بتكون جاية معايا بدائرة زي ما احنا شايفين.
الخيوط دي انا ممكن مش محتاجة ان انا اخفيها دلوقتي، لان في النهاية خالص لما باجي اعمل الاطار الاخير ممكن اخدها معايا، يعني تقدري تخفيها دلوقتي وتقدري تخفيها بعد كده. هرتفع كده 1 2. الاولانيه بعتبر نفسي ان انا قفلت بيها، والاتنين اللي بعديهم هما ايه المسافه، واشتغل عمود بلفه 1. يبقى ارتفعنا، قفلت بسلسله، دخلت الخيط الجديد، ارتفعت سلسلتين واشتغلت عمود في الفراغ. هاخد سلسله، هسيب بقى الخيوط دي عندي هنا، ببتدي بعد كده اشتغل 3 عمود سلسله 3 عمود سلسله لغايه ما بوصل الى نهايه السطر. سلسله وبكمل 3 عمود 3 عمود سلسله، وبعد كده في النهايه هنا في اخر فراغ بشتغل 3 عمود بلفه. بعد كده هرتفع 3 سلسله، عمودين في الفراغ الاول، لاني بعتبر اول عمود عندي هو سلاسل ارتفاع، بعد كده سلسله 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغايه ما بوصل للفراغ ده. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده، خلصنا السطر الاول وارتفعت 3 سلاسل واشتغلت على كل فراغ 3 عمود بلفه، وبعد كل 3 عمود بلفه اخدت سلسله. طيب الفراغ الاخير في الجهه دي اللي احنا بنعمل فيها التناقص، هبتدي داخل الفراغ هشغل عمود بلفه 1، وفوق العمود اللي بعده بشغل عمود، وفوق السلسله الاخيره بدخل اشغل عمود. 3 سلسله 2 3، وتلفي شغلك الناحية التانية، وببتدي اشتغل فوق كل فراغ 3 عمود بلفة لغاية ما بوصل للنهاية. بشتغل فوق كل فراغ يقابلني 3 عمود حتى الفراغ الاخير، وبعد كده برتفع 3 سلسله، وفوق الفراغ الاول طبعا بالنسبه لي للسطر الجديد بشتغل 2 عمود بلفه. ليه بشتغل 2 عمود بلفه بس؟ لان اول 3 سلاسل بعتبرهم اول عمود، والاتنين التانيين بيكونوا داخل الفراغ نفسه، واشتغل 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغايه ما بوصل للفراغ الاخير. هكمل وارجع لكم. في نهايه السطر الرابع برجع تاني اكرر اللي عملته هنا، ان في الفراغ الاخير انا اشتغلت الفراغ ده يا بنات زي ما احنا شايفين، اما الفراغ الاخير فباخد بعد اخر 3 عمود 1 2 3 سلسلة، وبنزل فوق تالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3، باخد منها حلقتين واقفل بغرزة منزلقة. ابتدي كده خلاص. يعني بصوا احنا كل مرحلتين بنشتغلهم بنكمل المربع بتاعنا، احنا كده ماشيين مربع، لكن لو اخدنا بالنا كده من المربع بتاعنا ابتدت الحواف تاخد الشكل الدائري. طيب انا محتاجه تاني ان انا ابتدي تاني اعمل ايه، اكمل الدائره بتاعتي عشان السمكه تاخد شكلها ايه الطبيعي. طيب لما هاجي اشتغل دلوقتي هشتغل على اي اتجاه؟ هشتغل على الاتجاه ده ولا على الاتجاه ده؟ ريدي احنا خلاص عارفين ان احنا لما بنشتغل اتجاه ما بشتغلش عليه تاني مره، تاني مره بشتغل ايه على الاتجاه المعاكس ليه، اللي هو بيكون عندي فيه لونين، اللي هو اللون اللي بشتغل عليه واللون اللي بيكون ايه انا خلصته في السطور اللي قبلها او المرحله اللي قبلها. اذا هبتدي اشتغل من هنا. طيب بردك معلومة تانية، لما بحب اشتغل مكان التناقص ببتدي من اليمين ولا من اليسار؟ من داخل جسم السمكة ما ببتديش، ببتدي من حرف السمكة. تمام يا بنات، اللي هو الجزء اللي جاي عندي في الحرف. اذا هبتدي اشتغل من الفراغ ده. طيب انا عندي هنا بنبتدي بايه؟ ب3 سلاسل. هاجي فوق السلسلة رقم 3، يعني بعد 1 2 3، او من تحت الفراغ مباشرة، وابتدي اسحب الخيط بتاعي. هقفل بالشكل ده بسلسلة، ومش هعتبرها اي حاجة، هسيب بقى الخيوط دي كده كده احنا في النهاية هنشتغل عليها. هرتفع 1 2 بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وهروح اشتغل فين؟ مش هشتغل في الفراغ ده اي حاجة خلاص، هلف الخيط واروح اشتغل. انا هنا كأني اشتغلت ايه؟ عمود بلفة 1. تمام، هروح اشتغل بقى هنا 3 عمود بلفة 1 2 3. زي ما احنا شايفين اصبح الشكل معايا جاي بشكل ايه؟ مقوس اكتر او دائري اكتر. سلسلة في كل فراغ بقى بيقابلني 3 عمود بلفة،
يبقى انا ابتديت بثلاث سلاسل واعتبرتهم عمود بلفة واحد في الفراغ الاول. شبكت الخيط الجديد 3 سلاسل ورحت اشتغلت في الفراغ اللي بعده لغاية ما بخلص السطر بتاعي 3 عمود فوق كل فراغ يقابلني حتى طبعا الفراغ الاخير. وفي النهاية برتفع 3 سطور وببتدي اكمل لغاية ما بوصل للمكان ده. انا برتفع 3 سلاسل واشتغل عمودين، 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغاية ما بوصل للفراغ دوت، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. كده خلاص خلصت السطر الاول وابتديت كمان السطر التاني ب3 سلسلة، 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغاية ما وصلت للفراغ دوت اللي هو القبل الاخير فيه 3 عمود، 1 2 3 سلسلة عمود بلفة 1 1 2 3 بلف شغل الناحية التانية. ممكن كمان يا بنات السلسلة الأخيرة اللي احنا اشتغلناها دي ما ناخدهاش في المكان ده، يعني بعد ال3 عمود مباشرة اروح اشتغل العمود بلفة. طبعا تقدري تاخديها وتقدري ما تاخديهاش زي ما انت حابة. 1 2 3 بلف شغل الناحية التانية. في الفراغ الاول مش هشتغل، هروح بقى في الفراغ التاني على طول، يعني هنا اشتغلت ال3 سلسلة واعتبرتهم عمود، واروح بعد كده بقى اشتغل 1 2 3 زي ما احنا شايفين كده. زي بصوا الشكل جاي معايا شكله ايه. ابتدي بقى اشتغل 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغايه ما بوصل لنهايه السطر. وفي نهايه السطر برتفع 3 سلاسل، وفي الفراغ الاول هو بشتغل 2 عمود بلفه، 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغايه ما بوصل للفراغ الاخير اللي بيكون هنا. وطبعا هوريكم هنشتغل في المكان الاخير ازاي. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده خلاص احنا في نهايه السطر اللي هو الاخير رقم 4. في الفراغ اللي قبل الاخير بشغل 3 عمود. طيب انا كده خلاص في نهاية السطر هعمل ايه؟ هشتغل هنا عمود بلفة؟ لا، هشتغل 1 2 3 سلسلة وهروح اشغل هنا غرزة منزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع، او بدخل في العمود الاخير عندي واعمل غرزة المنزلقة بالشكل ده. تمام. اسحب خيطي وابتدي اقص. المرحلة اللي جاية هي المرحلة الاخيرة طبعا بالنسبة لعدد المراحل اللي معايا. بصوا هنا خلاص جانب السمكة بقى شكله ايه، ولسه طبعا ايه في فاضل لنا هنا مرحلة. المرحلة الأخيرة بيكون بالنسبة طبعا أنا عندي هنا المرحلة دي ابتدينا هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 مجموعات. ختمنا في السطر الأخير بكام مجموعة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 مجموعات يا بنات. يعني في كل مجموعة بشتغلها بتبتدي، يعني في البداية طبعا المجموعات بتزيد، عدد المجموعات الأولانية غير كل مرة بشتغل فيها بتزيد معايا المجموعات، لكن في النهاية في نهاية المراحل الأربعة الأخيرة بنبتدي نقلل في عدد المجموعات اللي هي طبعا عدد المجموعات اللي هي مكونة من 3 عمود بلف. طيب هنا من الجنب ده كنت بعمل ايه؟ تناقص. اما من الجنب ده زي ما اتفقنا مع بعض اللي هو داخل جسم السمكة ما كنتش بعمل حاجة، كنت بشتغل بشكل طبيعي، يعني في كل فراغ بشتغل ايه عدد الاعمدة بتاعته بشكل طبيعي. طيب هنا دلوقتي لما هاجي اشتغل في الجانب دوت من هنا لهنا، هنا طبعا المفروض ان انا ببتدي لسه اعمل تناقص، وفي الجانب الاخير بردك هبتدي اعمل تناقص. اخر مجموعة عندي بنعمل تناقص من الجانبين، ناخد بالنا ونركز في المراحل دي. هبتدي اوصل الخيط بقفل بسلسلة وبرتفع 1 2، وطبعا ما بشتغلش في اول فراغ تاني، خلاص انا كده كده اشتغلت فوقيه 3 سلسلة. هروح بقى اشتغل 3 عمود فوق كل فراغ يقابلني، 1 2 3 سلسلة، 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغاية ما بوصل للفراغ اللي قبل الاخير مش هشتغل فيه، هرجع لكم تاني نشتغل فيه مع بعض. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت في الفراغ اللي قبل الاخير، انا ده الفراغ الاخير عندي، في اللي قبل الاخير اشتغلت 3 عمود بلفة، مش هاخد بعديه سلسلة وهروح هنا بقى ايه. المفروض ان انا كنت هنا بشتغل 3 عمود بلفة، لا مش هشتغل في المرحلة الاخيرة 3 عمود، هشتغل عمود بلفة 1 علشان انا في المكان ده هبتدي اكون ديل السمك. طيب في السطر اللي جاي برتفع 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية.
اول فراغ مش هشتغل فيه يا بنات، هروح لتاني فراغ، يعني انا اول فراغ ارتفعت فوقيه 3 سلاسل فمش هشتغل فوقيه، هروح لتاني فراغ وابتدي اكون ال3 عمود بلفة بتوعي، 1 2 3 سلسلة، وبكمل 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغاية ما بوصل للفراغ اللي قبل الاخير. في الفراغ الاخير بشتغل عمود بلفة 1. في الفراغ اللي قبل الاخير 3 عمود، بسم الله. والفراغ الاخير مش هاخد طبعا سلسلة هنا لاني في اخر فراغ بشتغل عمود بلفة 1 ومش محتاجة ان انا اخد المسافة بتاعة السلسلة. 1 2 3 والف شغلي الناحية التانية. احنا كده يا بنات ابتدينا نعمل تناقص من الجانب ده ومن الجانب ده كمان. هبتدي اول فراغ مش هشتغل فيه، هروح لتاني فراغ على طول نشتغل 3 عمود، 1 2 3. احنا هنا في السطر رقم 3 باللون الاورنج، تمام. اول فراغ انا، طب مش اول فراغ دوت، لا انا سبت دوت لان اشتغلت فوقيه 3 سلسله بس. الفراغ الاول هنا بشتغل 3 عمود، مش هاخد بعد منه سلسله، هروح للفراغ اللي بعده على طول واشتغل كمان 3 عمود. طيب نتيجه ده ايه؟ ان انا عندي المكان هيكون جايب دائره بشكل دائري اكتر. خلاص، سلسله 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغايه اخر فراغ ببتدي اشتغل هنا 3 عمود وهنا بشتغل عمود بلفه 1. الفراغ اللي قبل الاخير 1 2 3. مش باخد سلسلة بعد الفراغ دوت، بروح اشتغل في الفراغ اللي هو عند 3 سلاسل عمود بلفة 1 زي ما احنا شايفين. 1 2 3 والف شغلي الناحية التانية. اول فراغ مش هشتغل فيه، هروح لتاني فراغ فوق السلسلة بشتغل 3 عمود بلفة، وطبعا بكمل فوق كل فراغ سلسلة 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغاية ما بوصل للفراغ الاخير. رجعت لكم تاني هنا خلاص في المرحلة الأخيرة أو آخر سطر عندي كده، 1 2 3 4. طيب فاكرين المكان اللي احنا كنا اشتغلنا 3 عمود ورحنا اشتغلنا 3 عمود بلفة بعديهم على طول؟ هروح اشتغل ايه بقى دلوقتي بعد آخر 3 عمود في الفراغ ده؟ أنا هسيب الفراغ ده مش هشتغل فيه خالص، وفي الفراغ دوت هبتدي اشتغل ايه؟ هسيب ده بردك، وفوق ال3 عمود هشتغل 3 عمود بلفة زيه. 1 2 3. يبقى أنا اشتغلت فين يا بنات؟ فوق ال3 عمود بلفة نفسهم، تمام. وابتدي بقى اسحب الخيط واشد الخيط بتاعي وابتدي اقص. بقى نهاية السطر عندي كانت هنا عند ايه؟ ال3 عمود اللي في الاخر اشتغلت فوقيهم 3 عمود بلفة زيهم. طيب دلوقتي نبتدي بقى نشتغل المرحلة الاخيرة وهي ديل السمكة. لما هنيجي نعدل السمكة بالشكل ده اهو، بصوا هنا عندي ده الجانب، ده الجانب، ده الجزء الاخير اللي هو بنكون فيه ديل السمكة. نتيجة طبعا ان احنا اشتغلنا تناقص في المرحلة الأخيرة من الناحيتين من هنا ومن هنا، اداني الأماكن عندي فراغات دي، فراغ 2 3 4 5. أيا كان بقى اللون اللي تحبي تختمي بيه ديل السمكة هو اللي بتختمي بيه نفس الحرف الإطار الأخير للسمكة زي ما انت حابة. أنا دايما بحب أختم بنفس اللون اللي أنا ابتديت بيه رأس السمكة بحيث يكون الشكل عندي متناقص. عندي هنا زي ما احنا شايفين فراغ 2 3 4 5. هشتغل على 4 فراغات منهم بس يا بنات. هوصل الخيط بتاعي واقفله وابتدي ارتفع في المكان دوت 6 غرزة سلسلة. لو هعتبر دي اللي انا قفلت بيها واحدة هرتفع بعدها 5. 1 2 3 4 5. لو مش بعتبرها خالص من ضمن العدد او الارتفاع بتاعي يبقى هرتفع 6 بعد ما قفلت ايه الشغل بتاعي. بعد ما اشتغلت ال6 هروح اشتغل، وال6 دول بمثابة ايه؟ بمثابة عمود ب2 لفة، وبعد منه بيكون عندي ايه كمان؟ بيكون عندي سلسلتين. هروح اشتغل 3 عمود بلفة واحدة كده، 1 2 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ليه انا كونت دوت؟ علشان ابتدي في الفراغ الاول ابتدي اشتغل 3 عمود بلفة بالاضافة لسلسلتين وعمود ب2 لفة، سلسلة في الفراغ اللي بعده 3 عمود، 1 2
3 سلسلة. الفراغ اللي في المنتصف يا بنات انا عندي 5 فراغات، اشتغلت الاول والتاني، التالت مش هشتغل فيه، هسيبه هتجاهله وهروح للي بعده اشتغل 3 عمود، سلسلة، والفراغ الاخير 3 عمود، 1 2 3. بس كده؟ لا طبعا، لازم زي ما انا كونت الزاوية اللي على اليمين اكون زاوية على اليسار، اشتغل سلسلتين، 1 2، وابتدي اشتغل عمود ب2 لفة. ازاي بشتغله؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2، بيبقى معايا 3 حلقات على الابرة في نفس الفراغ، هو بدخل اسحب الخيط واخرج، معاكي 4 حلقات، نلف الخيط ونخرج من 2 يتبقوا 3، نلف الخيط ونخرج من 2 يتبقوا 2، نلف الخيط ونخرج منهم، كده بنكون خلصنا العمود ب2 لفة بتاعنا. يبقى انا كونت هنا عندي فراغ في البدايه هبتدي اشتغل فيه في كل مره من الارتفاعات اللي برتفع، انا برتفع 8 سطور في ديل السمكه، ده اول سطر، هنشتغل تاني سطر مع بعض دلوقتي ان شاء الله. بكون زاويه على اليمين وزاويه على اليسار، ببتديها بعمود ب2 لفه وبختم بعمود ب2 لفه، وقبلهم او بعضهم طبعا سلسلتين. طيب هنا في بدايه السطر عشان اشتغل عمود ب2 لفه ارتفاعه 4 سلسله وبعديه سلسلتين مسافه، يعني برتفع 6 سلسله، 1 2 3 4 5 6. هلف شغل الناحيه التانيه، وفوق الفراغ الاول هو بشتغل 3 عمود بلفة كمان، 1 2 3. وزي ما احنا متعودين ما بين كل فراغ وفراغ بشتغل سلسلة، الفراغ اللي بعده اهو بروح اشتغل فيه 3 عمود، سلسلة، 3 عمود، سلسلة، الفراغ اللي بعده 3 عمود، سلسلة. نرجع بس ايه ارتفاع الكاميرا. هنا هيقابلني بقى الفراغ الاخير اللي هو فيه سلسلتين عمود ب2 لفة، هروح اشتغل 3 عمود، 1 2 3. وما ننساش بناخد بعد ال3 عمود سلسلتين، 1 2، وبشتغل في نفس الفراغ عمود ب2 لفة، يبقى ببتدي عمود ب2 لفة وبختم بعمود ب2 لفة. طيب السطر اللي جاي 6 سلسلة وبعتبرهم عمود سلسلتين، عمود ب2 لفة، سلسلتين، 1 2 3 4 5 6. ارجع تاني للواجهة دي زي ما احنا شايفين، دي للسمكة طبعا عدد الفراغات اللي فيه بيبتدي يزيد، وبشتغل طبعا لغاية ما بتوصلي للمساحة اللي انت حباها. في اول فراغ بشتغل 3 عمود، وبكرر بقى بنفس الطريقة السطرين اللي احنا اشتغلناهم دول مع بعض لغاية ما بوصل لنهاية الديل، سلسلة، 3 عمود 3 عمود 3 عمود، وما بين كل 3 عمود و3 عمود سلسلة. في الفراغ الاخير بشتغل 3 عمود وسلسلتين وعمود ب2 لفة، ارجع ارتفع 6 سلسلة زي ما عملت هنا بالظبط، وفي الفراغ الاول بشتغل 3 عمود وبكرر 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة لغاية ما اوصل للفراغ الاخير بشتغل 3 عمود سلسلتين عمود ب2 لفة. بكرر دوت، انا عندي هنا سطر 2 3، بكمل كمان السطر دوت وبعد منه كمان 5 سطور، يعني بيكون العدد عندي 8 سطر بنفس الطريقة اللي احنا بنشتغلها دي، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده، اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 بنفس الشكل ده كده. خلاص السمكة اكتملت معايا زي ما احنا شايفينها، مش ناقص معانا غير ان احنا نعمل الاطار الاخير. طيب الاطار الاخير بيكون مكون من سطرين. السطر الاول ان انا بعمل بطانة للقاعدة طبعا للسطر الاخير، اني بشتغل فوق كل الفراغات اللي تقابلني على طبعا لفة السمكة كلها بغرزة الحشو. هرتفع سلسلة وهلف شغلي الناحية التانية، او اشتغل على نفس الاتجاه اللي انا ماشية عليه، انا ممكن اشتغل كده وممكن اشتغل كده زي ما احنا حابين. فوق السلسلتين بشتغل 2 غرزة حشو، او عامة فوق العمود الاول اهو بشتغل حشو. وازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بنزل بقى تحت السلسلتين اشتغل 2 حشو، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بلف خيط واخرج منه كده، 1 2. كل فراغ يقابلني بشتغل عليه غرزة حشو واحدة. هنا 3 عمود، فوق كل عمود منهم خلاص بقى ببتدي اشتغل على كل الفراغات حشو حشو حشو، فوق السلسلة كمان حشو، يعني زي ما اتفقت معاكم كل فراغ هيقابلك تشتغلي فيه غرزة حشو لغاية ما بوصل للزاوية التانية. وصلت كده لنهاية المكان هنا،
فوق التلاتة عمود 3 حشو. وصلت هنا للمكان اللي فيه 6 غرزة سلسلة. فوق كل غرزة منهم بشتغل غرزة حشو كده، 1 2 3 4 5 6. يعني على كل فراغ قابلني اشتغلت غرزة حشو واحدة زي ما احنا شايفين. طيب انا كده ابتديت، بسم الله، اجي في الجانب دوت. انا كده خلاص وصلت للمكان دوت. هبتدي عندي هنا دول 4 سلسلة اللي هي العمود جاي بالعرض، بشتغل فوقيهم 4 غرزة حشو، 1 2 3 4، كمان 4، 1 2 3 4، وهكذا فوق كل عمود بالعرض. طبعا عمود ب2 لفة، يعني 4 سلسلة. فوق كل سلسلة بشتغل غرزة حشو، 1 2 3 4، لغاية ما بوصل لنهاية الجزئية دي. ده آخر عمود ب2 لفة، 1 2 3 4. هنا بقى هيقابلني ايه يا بنات؟ زي ما احنا شايفين هيقابلني شغل طبيعي زي ما كنت بشتغل. 3 عمود بشتغل فوق كل عمود منهم غرزة حشو واحدة، سلسلة بشتغل فوقيها غرزة حشو واحدة، وبكمل فوق كل فراغ يقابلني غرزة حشو فوق كل فراغ واحد يقابلني لغاية ما بوصل للمكان دوت. في المكان ده هبص الاقي عندي هنا دول 3 سلسلة بشتغل فوقيهم 3 حشو، 3 سلسلة 3 حشو، 3 سلسلة 3 حشو، وهكذا. المكان دوت هتبصوا تلاقوه 3 سلسلة، ممكن تشتغلوا 3 حشو بردك او تشتغلوا 2 حشو، يعني انا زي ما انتوا حابين. بس هو عامة كل فراغ يقابلني ايا كان بقى عدد الفراغات اللي تقابلني، كل فراغ بشتغل فوقيه غرزة حشو واحدة في كل الفراغات اللي بتقابلني. لما باجي بقى عند الزاوية هنا، انا عندي دول سلسلتين اللي هي الزاوية اللي كانت في بداية المربع من البداية، بشتغل فوقيها 2 حشو، يعني كل فراغ بلا استثناء غرزة حشو واحدة بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. بصوا هكمل بقى لغاية ما بوصل للمكان ده، بمشي كده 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 اهو. وهنا برضك بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لأول غرزة، هكمل وارجع لكم. كده بكون خلاص لفيت الشكل بتاعي كله بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين. وفي نهاية الشغل المكان ده انا كنت اشتغلت فيه هنا 1 2 3 غرزة حشو. ليه؟ لاني اشتغلت في البداية غرزة حشو فوق العمود و2 على السلسلتين، اذا بروح بقى بعد كده بقفل بغرزة منزلق. في امكانكم تكتفوا بهذا القدر، وبيكون هو ده الاطار الاخير للمفرش. وممكن كمان بقى بزود الطريقة اللي احنا هنشتغل بيها دي اللي هي بيكون السطر الاخير. برتفع 1 2 سلسلة، والفراغ بتاع اللي انا ارتفعت منه مش هشتغل فوقيه تاني، هروح بقى اسيب دوت واروح للفراغ اللي بعده اشتغل عمود بلفة واحد، هسيب بعد منه 1 2 فراغ واروح للي بعده اقفل بغرزة حشو، ارجع ارتفع سلسلتين 1 2 من فوق غرزة الحشو، بعد كده بروح للفراغ اللي بعدها اشتغل عمود، هسيب 1 2 او بسيب فراغ واحد وبروح للي بعده اشغل غرزة حشو زي ما احنا حابين. سلسلتين 1 2، الفراغ اللي بعده عمود بلفة واحد، نسيب فراغ او 2 وبروح اشتغل في اللي بعده غرزة حشو. هنسيب فراغ واحد بس عشان خاطر ايه الشكل ما يضيقش معايا. 1 2 سلسلة فوق غرزة الحشو وعمود بلفة في الفراغ اللي بعده، هسيب فراغ واحد واشتغل غرزة حشو في الفراغ اللي بعده. من فوق غرزة الحشو بشتغل 1 2 سلسلة وعمود في الفراغ اللي بعده، بسيب تحته فراغ وغرزة حشو لغاية ما بوصل للمكان اللي عندي هنا في الزاوية. وهنا هي نفس الطريقة، سلسلتين في الفراغ اللي بعده عمود، بسيب فراغ واروح في الفراغ اللي بعده غرزة حشو، وتاني بقى ماشية داير داير. طيب لما بوصل للمكان دوت باجي هنا يا بنات هكمل بقى بنفس الطريقة لغاية ما اوصل للجزئية دي. كده اشتغلت حشو سلسلتين عمود بلفة، هنسيب فراغ. انا هنا في المكان دوت انا كنت بسيب فراغ واشتغل في اللي بعده، لا هسيب واحد بقى 2 واروح في اللي بعده اشتغل غرزة حشو. وطالما انا لسه عند الزاوية بشتغل كمان غرزة حشو، بحيث ان انا طبعا ايه المكان ده عندي ياخد نفس الشكل ايه المقوس بتاعنا هو. وبكمل بقى بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل للفة السمكة بتاعتي كلها.
بيكون ده طبعا شكل الاطار الاخير. بتديني شكل الفستونات بس بشكل ايه رقيق شوية، سيمبل كده مش كبير. بكمل بقى السمكة بتاعتي وكده خلاص. انا كبرت لكم الكادر بتاع الكاميرا بحيث طبعا السمكة كلها تبان. في السمكة الاولانية هي سجادة للارض فكانت اكبر من كادر التصوير، لكن طبعا بنفس الاعداد بنفس الحجم عملناها هي مع اختلاف سمك الخيط وحجم الابرة اللي استخدمناه. يعني زي ما قلت لكم بنفس الاعداد تقدري تغيري في الحجم مع اختلاف سمك الخيط واختلاف حجم الابرة. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة. بكمل بقى مع نفسي انا بقية الحواف الخاصة ب سمكتنا النهاردة. اتمنى ان تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. في اكتر من شكل للاسماك، لو حابين ان احنا نشغلهم مع بعض على راسي ومن عناية الاتنين، وكل طلباتكم من عناية الاتنين وعلى راسي. اتمنى ان فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.